بونجور، غادي نشوفو بريفمون باختصار في هذا الفيديو هذا لو كوريجي ديال دو زيكزارسيس دينيسياسيون، يعني دو زيكزارسيس دو ديبيوتون في لا ستابيليتي ديال لي مور دو سوتينمون et plus particulièrement le renversement ديالهم la stabilité ديالهم vis-à-vis le renversement. Alors commençons مع l'exercice numéro 1. la figure اللي كتشوفوها هنا هذا le côté latéral de mur كنشوفو الجناب ديالو البروفيل اون ترافير ديالو اللارجور ديالو العرض ديالو ما كنشوفوش الطول ديالو، يعني هادشي مثلا هنايا هاد لا لارجور هذا سي لو فيو لاتيرال، لا فيو لاتيرال ماشي لا لونغور ما كيظهرش هنا، اذا كيظهر العرض ديالو هنا، كيظهر العلو ديال الحيط، الطول ديالو داخل يعني ما كيظهرش هنا، الطول ديالو على حسب لوفراج طبعا. اذا عندنا هاد العرض هاد الحيط هذا ليبيسور ديالو ما عطاهناش، ولكن بويسك عطاونا لا ديستونس اونتر لو سونتر دو غرافيتي ديالو البوا ديالو بي اي لو كوتي ديالو من الجهه ديال الشمال 30 سنتيمتر، يعني نقدروا نتوقعوا بان غيكون فيه 60 سنتيمتر ديال لارجور، ولكن ما غيهمناش هنا، اللي كيهمنا هو لا ديستونس ما بين القوه ولا فالور ديال لا فورس اللي تكون معروفه، المسافه ما بينها وما بين البوان دو رونفيرسمون. شنو هي البوان دو رونفيرسمون؟ هي نقطه الدوران، يعني هذا الحيط هذا الى تقلب غيدور في هذا الاتجاه، غيطيح هنا. هذا الحيط هذا الى غلبت عليه لا فورس اف غادي يطيح على الجهه ديال الشمال، ملي غادي يطيح يعني غيدور على هذه النقطه هذه اللي هي النقطه هي البوان دو روتاسيون اللي عليها انطلاقا منها كنحسبوا العزم، كنحسبوا لو مومون صافي. اذا هذا الحيط هذا يسيبورت لاتيرالمون لو سول، يعني كيشد هذا لو سول هذا، كيمنع هذا لو سول هذا باش يبقى في بلاصتو، هذا لو سول هذا كيوكي عليه، ملي كيوكي عليه يعني كيطبق عليه واحد لافورس، ديك لافورس عندنا هنا ملخصه في واحد القوه اف عاليه من لاباز ديال المير 80 سنتيمتر وضغط على الحيط لاتيرالمون. هذا الحيط هذا كيقاوم بالثقل ديالو اللي هو اف بي. اذا عندنا في لي دوني في هذا ليكزارسيس هذا البوا بي 1200 كيلوغرام، لا فورس اف ايفالوي ا 400 كيلوغرام. غنشوفوا واش هذا الحيط هذا غادي يطيح ما غيكونش ستابل ولا غيبقى ريستي ستابل، ما غتغلبش عليه هاد لا فورس هادي، ما غتسببلوش لو رونفيرسمون. اذا فيغيفي لا ستابيليتي دو سو مور فيزافي لو رونفيرسمون. شنو خصنا نعملو؟ نحسبوا لو مومون رونفيرسون. لو مومون رونفيرسون هو لو مومون اللي كيحاول يدورو في هذا الاتجاه اللي هو بسبب ديال القوه اللي كيحاولوا يدوروا في لو سونس كونترير ديال لي زيكوي دو مونتر، ضد اتجاه عقارب الساعه، في حين ان القوه بي كتلاحظوا انها ماشيه في هذا الاتجاه، وبالتالي بارابور لو بوين ا كتدور في هذا الاتجاه، يعني كتدور في اتجاه معاكس. اذا القوه بي غتعطينا واحد المومون، واحد العزم اللي كيقاوم الرونفيرسمون. القوه اف غتعطينا واحد المومون كيتسمى لو مومون دو رونفيرسمون ولا لو مومون رونفيرسون. القوه بي غتعطينا واحد لو مومون كيتسمى مومون ستابيليتي، يعني واحد العزم اللي كيحاول يستابيليزي المور، اللي كيحاول يحافظ له على لا ستابيليتي ديالو. اذا غنحسبوهم، غنبداو بالمومون دو ستابيليتي، هو القوه في المسافه. القوه ديال لا ستابيليتي هي بي، والمسافه ديال لا ستابيليتي هي المسافه ما بين القوه بي، ما بين المستقيم اللي كتنتمي وما بين لو سونس دابليكاسيون ديالها، يعني هذا الخط هذا العمودي اللي ديت منه هذا المتجه بي. اذا المسافه ما بين هذا الخط هذا وما بين النقطه يعني اسقاط العمودي ديالها على داك المستقيم. اذا من احسن لو سونس دابليكاسيون ديال بي كاين من هنا حتى من هذه المسافه هذه 30 سنتيمتر. المستقيم اللي كتنتمي له الفيكتور بي، اللي كينتمي له الفيكتور بي بعيد على لو بوين ا ب 30 سنتيمتر. اذا المسافه دي هي 30 سنتيمتر. اذا بي دي 1200 كيلوغرام هي بي مضروبه في دي اللي هي 0.3 متر او 30 سنتيمتر، هي 0.3 متر، عطاتنا ان مومون اللي كيساوي 360 كيلوغرام متر. هذه اليونيتي ديال لو مومون ياك. غنشوفوا لو مومون رونفيرسون. لو مومون رونفيرسون هو يكون لا فورس فوا لا ديستونس. لا فورس ديال الرونفيرسمون عندنا هي لا فورس اف، ولا ديستونس ديالها عاود هي لا ديستونس كي سيبار لو سونس دابليكاسيون ديال اف منحى التطبيق ديال اف اللي هو هذا المستقيم الافقي اللي دايز هكذا، المسافه ما بيناتو وما بين لو بوين دو روتاسيون اللي هي دائما هي ا. اذا من هنا حتى من هنا النقطه ا حتى لو سونس دابليكاسيون ديال اف عندنا 80 سنتيمتر. اذا المومون رونفيرسون هو ام ار كيساوي اف و اش، ديك المسافه العموديه غالبا كنسميوها اش، ماشي هي اش، ماشي هي العلو ديال الحيط كامل، العلو ديال القوه، يعني القوه فين جات بارابور لا باز ديال الماء. اذا هي 400 كيلوغرام على حسب لي دوني ها هي
فوا 0.8 متر 80 سنتيمتر جاتنا 320 كيلوغرام باغ متر. إذا كنعملو كومباريزون اونتر لي دو، سوا كان اون كومبار ان اس افيك ان ار، اولا سي ميو دو كومباري ان اس مقسوم على ان ار مع واحد، اولا مع الكوفيسيون دو سيكوريتي. الا كان معطي في هذا ليكزارسيس هذا اون با دو كوفيسيون دو سيكوريتي، اذا غنمشيو نقارنو مع واحد. 360 على 320 جاتنا 1.125، يعني هاد لو مور غادي يكون ستابل. علاش؟ حيت هاد لو رابور ديال المقارنه ما بين المومون دو ستابيليتي و لو مومون دو رونفيرسمون جانا كبر من واحد. اذا شنو كنقولو؟ هاد المور هذا اي ستابل فيزافي لو رونفيرسمون، يعني هاد الحيط هذا ما غيوقعلوش لو رونفيرسمون، il va rester stable. مزيان. on va maintenant passer à l'exercice numéro 2. شنو عندنا في l'exercice numéro 2؟ عندنا عاود ان مور دو سوتينمون، كنشوفو عاود لا لارجور ديالو. هاد لو مور دو سوتينمون في هاد لوكا هادي عطاونا لا لارجور ديالو قالولنا 80 سنتيمتر. لو سونتر دو غرافيتي ديالو طبعا غيكون في لو ميليو حيت هو ريكتونغولار سيمتريك متماثل، اذا بي ديالو غتكون شدة الثقالة اولا سونتر دو غرافيتي ديالو في الوسط ديالو، بعيد من هنا ب 40 سنتيمتر ومن هنا ب 40 سنتيمتر. وعندنا دو فورس كي ابليك واحد لا بوستي لاتيرال، يعني هاد لو سول هذا افترضوا ان ديك لي بوستي اللي عطاو اللي كي ابليكي على المور نتسناهم في هاد لي دو فورس، واحده سمينا اف واحد لوطخ سمينا اف دو. اف واحد جات عاليه من لا باز ديال المور ب 30 بلس 50، يعني البلاصه ديالها بارابور لا باز دو مور هي من هنا حتى لهنا، يعني عاليه ب 80 سنتيمتر. ولا فورس اف 2 عاليه ب 30 سنتيمتر. صافي مزيان. في هذا ليكزارسيس هذا اون نا با بي ديجا كالكول، ما عطاوناش لا فورس بي. شنو عطاونا في المقابل؟ عطاونا غو ديال المور، الكتله الحجميه ديال المور. الكتله الحجميه ديالو قالوا لنا هي 2500 كيلوغرام باغ متر كوب، يعني غالبا غيكون بالبيتون. هاد لا ماس فوليميك هادي ديال البيتون تقريبا. اذا لا ماس فوليميك ديال المور هي 2500 متر كوب. ملي كيعطيونا لا ماس فوليميك يعني هي لو رابور ما بين لا ماس اي لو فوليوم، ما بين لو بوا اي لو فوليوم. يعني اذا كان عندنا الفوليوم ديال الحيط نقدروا نجبروا لو بوا. غنشوفوا شنو عطاونا في لي دوني اخرين. عطاونا اف 1 140 كيلوغرام القوه اف 1، لا فورس اف 2 200 كيلوغرام. مزيان. عطاونا في هذا ليكزارسيس هذا واحد الكوفيسيون دو سيكوريتي اللي هو 1.15، يعني ملي غنعملوا ان اس سور ام ار اون فا با لو كومباري افيك واحد، ما غنقارنوش مع واحد. لا في الحاله هذه خصنا نزيدوا واحد 15% ديال لا سيكوريتي ديال السلامه ديال هامش السلامه. اذا اون فا لو كومباري افيك 1.15. صافي مزيان. اذا غنشوفوا شنو غادي نعملوا. طبعا لو طرافاي اللي مطلوب منا هو فيريفي لا ستابيليتي فيزافي لو رونفيرسمون، يعني واش غيوقع لا ستابيليتي ولا لا. اذا بور فيريفي لا ستابيليتي بور كالكولي ام اس ام ار اون دوا دابور افوار بي، خصنا نكونوا عارفين لا فورس بي. باش نعرفوا لا فورس بي غادي نستعملوا هذه الكتله الحجميه، هذه لا ماس فوليوميك باش نجبروها. اذا كنعرفوا بان البوا اولا لا ماس بصفه عامه على الفوليوم هو البوا فوليوميك هو غو. اذا بغيتي بي شنو غادي تعمل؟ هو غو مضروبه في لو فوليوم. غو هي 2500 كيلوغرام باغ متر كوب. لو فوليوم هذا فوليوم بريزم ريكتانغولار، طول في العرض في الارتفاع، لا لونغور في لا لارجور في لا هوتور. دائما في لا لونغور كناخذوا 1 متر، يعني لا لونغور ما كيظهرش لينا. دابا هذا لا لارجور لا هوتور، وهذا لا لونغور داخل ما ظهرش في هذه ليماج هذه، وكناخذوا في لا لونغور 1 متر. دائما اون فيريفي لا ستابيليتي بور 1 متر، وشحال ما كان لو مور طويل كيتعاودوا لي دوني. صافي يعني كيكونوا دوطخ فورس اف وكيكون دوطخ فورس بي وكتكون لا ميم لو ميم رابور دو ستابيليتي. المهم ما علينا. دابا غادي ناخذوا في لا لونغور واحد 1 متر، في لا لارجور 0.8. ملي جينا 0.8 هي من هنا حتى لهنا. لا لارجور ديال الحيط 40 زائد 40 80 سنتيمتر. لا هوتور ديالو 1.2. شنو هي 1.2؟ هي العلو ديالو من لا باز ديالو حتى الفوق، يعني خصنا الثقل ديالو، يعني هي 30 زائد 50 زائد 40 هي 120 سنتيمتر، هي متر و20. هاد 2500 كيلوغرام باغ متر كوب، وهذا الطول في العرض الارتفاع الوحده ديالو هي المتر كوب. المتر كوب والمتر كوب كيمشيو وكيبقى لنا الكيلوغرام اللي هي لونيتي دو فورس. اذا البوا ديال الحيط هو 2400 كيلوغرام. دابا اون فا كالكولي ام اس ام ار. اذا ام اس غنطبقوا نفس العمليه ديال قبيلات. اذا غنقولوا بي فوا لا ديستونس، بي هي 2400، لا ديستونس 0.4، لا ديستونس ما بين لو سونس دابليكاسيون ديال هذه المتجهه هذه ديال بي وما بين النقطة البوان دو روتاسيون. إذا عندنا 40 سنتيمتر، ها هي 0.4 جاتنا 0.4 متر، جاتنا 960 كيلوغرام متر. بالنسبة للإم آر عندنا دو فورس اللي كيسببوا لنا لا روتاسيون.
اف ار و اف 1 و اف 2 بجوجهم كيتعاونوا باش يسببوا لنا لو رونفيرسمون لا روتاسيون ديال الماء. اذا كل وحده فيهم غتضرب في لا ديستونس ديالها اف 1 في لا ديستونس ديالها و اف 2 في لا ديستونس ديالها اف 1 فوا اش 1 زائد اف 2 فوا اش 2. اف 1 هي 140 كيلوغرام، لا ديستونس ديالها شحال؟ يعني اف 1 شحال بعيده، هاد لو سونس دابليكاسيون ديال اف 1 شحال بعيد من البوان دو روتاسيون ا؟ بعيد ب 50 زائد 30. المسافه من هنا من ا حتى لهاد المستقيم اللي كتنتمي له المتجهه اف 1، اذا كيساوي 30 زائد 50 هي 8 سنتيمتر، اذا هي 0.8. اف 2 بلس فوا اش 2، اف 2 هي 200 كيلوغرام، و اش 2 هي المسافه ما بين الفيكتور اف 2 ما بين البوان دو روتاسيون ا. اذا الفيكتور اف 2 دايزه من هنا، ها هي لو سونس دابليكاسيون ديالها بعيده من البوان ا ب 30 سنتيمتر، 0.30. ها هي ملي غنعملو لابليكاسيون نيميريك غادي نجبرو 172 كيلوغرام متر. اذا لو مومون دو ستابيليتي جانا 960، لو مومون دو رونفيرسمون جا 172. كيبان بان فرق كبير ما بيناتهم. غنكملو الحساب ديالنا. اذا ام اس على ام ار هي 960 على 172. كتلاحظوا طبعا دائما ام اس على ام ار كتخرج بسونس دونيتي. علاش؟ ام اس و ام ار عندهم نفس الوحده، حيت هما لي دوني من نفس النوع عندهم نفس الوحده، كيهمنا غير لي فالور شحال غادي يكون. اذا جانا 5.150، جاتنا واحد لا فالور كبيره بزاف على لو كوفيسيون دو سيكوريتي. اذا هاد الميثود هذا الي ستابل، الي لارجمون ستابل، يعني ستابل اكثر من اللازم، يعني بحال نقولوا سور استيمي. ولكن جاوبنا على السؤال ديالنا واش هو ستابل ولا لا. الي ستابل صافي. الوغ شكرا على المتابعه ديالكم.